سنتي ودع نزوة أو مكانا مريبا، وحاذر أخي من الزلة، وحاذر أخي من الزلة، ولا تسترح للهوى برهة وعف فتسامى عن الشهوة، ولا تتبع أي خلق مشين فتجني الملام مع الحسرة، فأنت الحري بحسن الفعال ونبل الخصال مع الصحبة، تطيب الحياة بتقوى الإله، فذاك السبيل إلى الجنة. قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم: المرء مع من احب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن ہر شخص اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔